صباح الخير حبايب قلبي، ان شاء الله تكونوا منيحين. اشتقت لكم كثير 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 حبايب قلبي. اليوم الفيديو رح يكون عن اغراض المدرسة. هلق نحن رح نطلع، لازمنا اغراض المدرسة، ومثل ما بتعرفوا اجت المدرسة، صح ماما؟ صح ماما. جلدزان وسراب، جلدزان وسراب كثير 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 متحمسين. حياتي مرحبا. تحية تحية، كله تحية كله تحية. تمام. إيه مرحبا. اليوم مثل ما قالت مرتي بنروح على المولات نشوف الثياب الاولاد مشان المدرسة. كانوا اولادنا بيعجبوا تبع المدرسة، ناخذ لين ونجهز لين المدرسة جيت. طبعا بقى مسؤولية صارت double double double. ايه والله يا جماعة، رايحين نشتري لهم اغراض، بدهم lunch box وبدهم شنطة وبدهم ثياب المدرسة وبدهم قميص وما بعرف لسه في اغراض كثير كثير لازمة. ايه والله، ولازمهم بوت كمان، shoes للمدرسة. والله ما بعرف يا حبيبي، الله يعينك، الله يعينك يا قلبي، الله يعينك، صح ولا لا؟ فدا روحي، فدا روحي، فدا روحي حبيبي، تقبل قلبي. حبايب قلبي، جلدزان وسراو كمان رح يسلموا عليكم. مرحبا، اليوم رايحين فيديو جديد. اليوم راح نشتري اغراض المدرسة، رح نشتري ال lunch box، نشتري ثياب، قميصات، والبزمايات وال lunch box ات. حبايب قلبي ضلوا معنا لنهاية الفيديو. كيف رح يكون الأسعار؟ هلا صراحة في كذا مكان قالوا لي عنه، في مكان كتير قالوا أسعاره كتير كتير حلوة، مو مثل المكان الثاني، وفي أماكن أسعاره النار. رح نروح نشوف اثنيناتهم، رح نشوف القماش كمان. ضلوا معنا لنهاية الفيديو. هلا الجماعة بيشوفونا بيقولوا شو هالوسخة السيارة كمان. اي والله حياتي، شو نعمل؟ ها؟ شو نعمل؟ كل ما عم ننظفها عم تجي يعني غبرة. بدي افضحك يعني، بدي ايه، كل ما بتنظفها تخبر قلبي يا عمري انت بيجي عاصفة، مشان هيك انا كل يوم بقلك روح اغسلها، روح اغسلها، روح اغسلها، روح اغسلها، روح اغسلها. تمام؟ تمام تمام تمام. نروح على السيارة. يلا. طبعا حبايب قلبي جينا مشان الاطفال. هلا صرنا طلعنا على الكبار. اي والله حياتي. ايوه، ثيابهم كثير حلوين. عم نشوف شو بدي اخذ. لا عن جد في اغراض كثير حلوة. حياتي تعال اول شيء نخلص للاولاد، انا مطولة لانه كثير رح اخذ أغراض. يعني ما تقولي لي يعني مشان الاطفال نخلص بيفرج الله عليه. ها؟ أيوة. حياتي قماشتهم كثير منيحة. مليح حبيبي؟ كثير منيحة. okay. ثقيلة ثقيل. okay. كثير ثقيلة. هذا؟ خليني اقرا، تعطيني الاثنين. حبايب قلبي انا رح اخذ للبنات مو قطعة واحدة، رح اخذ لهم بدلتين، يعني بالشتوي بتعرفوا بيتوسخ واولاد بيلعبوا بيوقعوا، مشان هيك لازم دائما نسوي لهم بدل، صح ولا لا ماما؟ ايه صح. تعي نجرب هدول ونشوف الشناتي. يلا. Wow. اقتنعت جوا، اقتنعت. Wow. كيف حبيبي؟ روح لبابا. حلو بجنن، كثير حلو، مبروك. حبيبي. كثير حلو. قياسه تمام. شلون؟ فستانه قياسه تمام عن شو؟ انا هيك حسيت حبيبي. ايه هي لسراب شوي طلعت قصيرة لأنه هي أطول من بلدوزان، هدول أصغر قياسات ما في غيرها. فهمت. شو ماما عجبكم؟ هلا شو بدنا نسوي؟ ايه هلا بدنا نروح نشوف الشناتي، تمام؟ يلا تعالوا معي. أنا ما دخلت، تمام؟ حبيتي هاي حبيتي هاي، انتوا نقوا بكيفكم. شو بس حياتي sanki ما احس شناتي اكبر مني. ما بعرف والله بدي اشوف هلا. لا شو الكتب حبيبي، الكتب بيكونوا كبار. خلينا نجرب هذا. تمام. اكبر منه يعني. ايه هيك. هلا ماما ايه انا اخترت هاي. هذا اثنين ولا واحد؟ الثاني ناخذ لهم تنوره. التنورات بالربيع احتمال بيحتاجوا، صح ولا لا؟ بصير برد قصدك عليه. طبعا. حلو. هاي اثنين ثانيين حبيبي، اخذت كثير زياده من بتعرف المدرسه بيوصفوا حالهم لونهم ابيض. هلا بنروح نشوف ال shoes. حياتي بس اشوفها انا ما بعرف. ها حياتي؟ لسه نشوف القصة. حياتي ماما بتعرفي؟ حبيبي انت دايما بتسوي، والله انا ما بعرف. برافو يا جماعة، اخذنا لهم هاي، هاي اخذت لها هلا لسراب، وهلا بدي اجرب لها هيك كمان، وبالميزان اختارت هذا الاسود. إيه هلا بنجربه. ماما جيب الاغراض لهون مشان نحط فيهم. يلا حبيبي تعال شوف. تعال شوف. كيف؟ هاي تمام. متأكد؟ سمعتها هون هلا خدام عادي؟ تعال شوف حبيبي. تعال شوف هدول. هذا بتاخذيه لبعد فترة لسلفتي ما؟ لسلفتك. لطوانة. ايه بابا. يلا بدنا نروح. ما شاء الله عبوا قفة، عبوا القفة ما شاء الله. تعبت والله. شو هذا شو هذا ما شاء الله. رايحة تخيص لهم البيجامات تبع المدرسة مشان رياضة. يا الله. متت. متى؟ متت. أنا شو بدي آخذ؟ والله ما بلحق، أنا هلا ما راح آخذ شيء، تعبت. بعدها بناخذ حبيبي. بابا. شو رأيك بثيابهم رياضة؟ اه؟ احنا نعمل هنيك مسابقة لهيك. قلت زان بدها تروح على المدرسة فورا بدها تصير مسابقة، ما بصير، ما بصير. هنيك رح كلهم رح يسووا. كلهم رح يسووا مسابقة. واي. كلهم رح يسووا مسابقة. بس أول شيء بس ننجح. ايه أول شيء بس ننجح. حبيبي شو رأيك؟ تيابين كثير حلوين حبيبي، مبروك. الله يبارك فيك. هلا دور الاكسسوارات بعد، يلا فوتوا ماما. ولا اكسسوارات. شفتها فوت. حبيبي. حبيبي، حياتي، ما شاء الله الكروجي جايبتيها. ايه، sanki صايرة مثل بياع. والله متت، شوف هالبيجامات شو حلوين. هودي مشان البيت. ايه، هذا بيتنا. هدول مشان طلعات حياتي، تقبر قلبي. مشان طلعات. ايه، تعال شوي نفوت لهنيك نشوف شو في. لسه ما كملنا؟ لا. بابا، هذا شو اسمه؟ هذا اسمه تاج. ها؟ تاج. تاج. هذا. هلا بنبدا بالاكسسوارات. ايه لازم حبيبي، هدول رباطات لازم لازم. ما شاء الله ما شاء الله، الله يعيننا لهذا الرجال. ايوه، قبر قلبي، تعال كاشرت يا قلبي يا عيوني. يلا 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 يلا. حبايب قلبي، محمود هلا تفلس فلس فلس من ورانا. حبيبي لا تبعت بناتك، صح ولا لا؟ عم سوي شفقة يا جماعة. محمود عرق والله، بس عن جد حبيبي، شو ثياب نسوي؟ المدرسة قديش بدهم حبيبي؟ حبيبي، المدرسة هي أول سنة عم نبعتها، يعني مو طبيعي مو طبيعي، بضل بده بضل بده بضل بده، صح ولا لا؟ لا الحمد لله. يلا حياتي روح ادفع، تقبر قلبي، تقبر مرتك إن شاء الله. يا الله. دفاع تقبر قلبي، دفاع حبيبي، دفاع يا عمري. دفاع حبيبي، يلا يا قلبي، يلا يا عمري. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله عليك حبيبي، ما شاء الله. يا جماعة لا تطلعوا، يا جماعة لا تطلعوا انتوا، رجال النسوان بعتوني لحالنا. يا جماعة محمود عم بيقول لحدا يطلع يشتري اغراض. اعطوني على النسوان مصاري ولا تطلعوا مع النسوان. أيوة. ليش؟ عشان الرجال هم اللي بيطلعوا مع النسوان وهيك بيصير. فرجيني. اوه هلا بالحامل والمحمول، يلا يا قلبي يلا حياتي، والله يلا. تعبنا كثير كثير كثير. هلا شو بدنا نسوي؟ هلا بدنا نطلع لبرا شوي نشم هوا، اختنقت. يلا حبيبي. يلا يا قلبي. يلا حياتي. حياتي جوعانة شو؟ حبيبي والله متت من الجوع. يا جماعة ميتة من الجوع. يا جماعة جوعانة جوعانة، بس هلا أنا ما صورت دجاج شوربة، بعد شوي بيجي الأكل. ما شاء الله بالصحن شوربة موربة مضر. ما ضل. شوفوا. جوعانة. هلا هلا بيجي الأكل. مخي ما عم بيشتغل. ما يشتغل؟ لازم أنا مخي ما يشتغل. ما شاء الله علينا، أربع خمس كانات حملنا بإيدنا ونزلنا. عادي حبيبي، رجال لازم إيه. تشتري. يخبرنا هالرجال. ايه تمام، يزبط معنا. اخ يا جماعة اخ. يا جماعة جلدزان السراب من المسبح صايرين اسود اسود اسود، مو طبيعي. محمود كيف صاير؟ ابيض. عندك كمان صاير اسود. لا. والله. من جد؟ والله. ما شاء الله. واي. ما في بالدنيا شيء اطيب من هيك. يلا بالعافية بابا. يلا يلا كله كله حلو حلو ما شاء الله. بتجنن، مو بس طيب، بتجنن. اوف. نحن يوم خالنا سوى لنا هاي طيبة. اي والله. والله. ما شاء الله. لسه متصور يا محمد؟ ايوه لك كله انت بتصوري؟ يلا بالعافية حبيبي. الله يعافيك يا قلبي. اخ حياتي كون. تمام يلا بدي اكل. عين كيف ماكل هلا؟ يلا ماكل حبيبي. بس عين عليك. يا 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 مستشكل كنت ما تاكلي، هلا ما تاكلي هيك. نازوكة ما شاء الله، نازوكة. ويلي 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 ويلي، تكبري قلبي ان شاء الله. شو هالاكلة ما شاء الله. ثلاثة. يلا كلي بالعافية. وطبعا حبايب قلبي بعد الاكل شو لازم بعد هالتعب؟ لازم حلو. لذلك هلا جابوا لنا الحلو، هلا رح نبلش ناكل الحلو. اوه اليوم مرتك صايرة فجعانة فجعانة فجعانة. هاي بالمية مية صارت فجعانة، خاتمة مش تعبت. ايش والله تعبت؟ ليش صارت هكا فجعانة؟ والله ما بعرف. والله حياتي كان تعب يا جماعة، انتم بس لو تشوفوا قد ايه كان حر حر حر، مكياجي كله داب. حياتي حياتي حر صح حر، بس انا كنت مبسوط كثير. الاولاد اول سنة بيبدا على المدرسة ماخذين اللغة. أنا كمان بهالموضوع كثير مبسوط أنا. حبيبي يا قلبي انا كمان مبسوطة. تسلم ايدك، تسلم ايدك يا قلبي. عن جد يا جماعة محمود يعني ما شاء الله عليه كثير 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 مبسوط. لك عم بقول له محمود تمام هي بتكفي وحده تنتين، لا خدي 4 5، لا خدي 4 5. ما شاء الله عليه، عن جد شعور كثير كثير حلو لما بيبلشوا اولاد على المدرسة اول سنة، شعور بيجنن بيجنن. حياتي بدك الحلو؟ ايه يا قلبي شكرا. وهيك حبايب قلبي بيكون وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى يكون عجبكم الفيديو وقولوا لي شو رايكم بثياب جلدزان وسراب. ايه. عجبكم ماما؟ ايه. عن جد حبايب قلبي الثياب كانوا كثير حلوين، ما ضل شيء ما اخذناه الحمد لله، كملنا كل شيء بس لسه في في لسه وذكر شغلات هيك، شغلات بسيطة ضلت، lunch box، الكتب، الدفاتر، الأقلام، هيك شغلات ضلوا. طبعا. صح ولا لا؟ حبايب قلبي لا تنسوا تكتبوا لنا بالتعليقات عن رأيكم، لا تنسوا like و subscribe. Bye bye.